المجمع احترق. اذا صار بي شيء ومتت ابرون الذمه. ها، come, come, come here. Girl, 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 girl here. Girl, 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 girl. Balkon, balkon here, balkon, come. لا يا الله، لا يا الله، انحصرنا. يا ستار يا ربي. منا منا منا، من اليسار، اي. يا يابا، بعد دخان لك، صار كل شيء ما ينشاف. راح يصعد لنا الدخان. الله يستر، الله يستر. ولد، يعني شوفوا شوفوا، اقول لكم شغله، الببجي سوت زلم والله. دخان دخان دخان. سد الباب. خايب الباب، ما نخاف، ما نخاف والله، عادي. لا لا، ان شاء الله مو اخير store، ان شاء الله باكر نجي من عندها ونصور. متاكد انت؟ يلا، طبعا احنا بطابق 25، جاي احس نفسي بالمطعم التركي. تركنا الله عليه. احنا بالطابق 25 والطوابق الجوانح احترقت، فما جاي نقدر ننزل، وذول الخرا ما جاي يسوون شيء. اطفاءات كومه بس ما جاي يسوون شيء. يلا ادعونا، ادعونا شباب. الله أكبر. شنو موت بحريق بشار كارت شاشاني. راح اموت بالبرد ترى. انا ايش سوى فيها الدخان؟ اخوي صدق كذي عمي، لك احنا ولد المطعم التركي. طبيت اشتم الدخان وطلع. تعيش يا عراق بقلبنا وروح. لا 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 لا. احترق احترق يبو. ها. لا لا، ما بيها شيء. خل اوثق. تمام، طعم ملح. يا ولد، الحمد لله نزلنا وكل شيء ماكو، الحمد لله والشكر. والله هاي الربع، نعتذر، نعتذر جدا لان صار حريق بالطابق مالتنا وبالطوابق الجو، احترقت العمارة علينا. شوفوا بعد الدنيا محترقة والاطفاء، الحمد لله الشكر، ما اعرف الله شلون نجانا. يعني ما اسولف لكم، لكن ضربنا عين، ضربنا دخيل الله شلون ضربنا. الحمد لله والشكر. فدوى لقلبكم، سامحونا ما راح نقدر نبث لان الطابق مالي اشتعل كله، ما شلون هربت بيهم، والطوابق ما بعد. العمارة كلها، الله يستر، الناس راح تموت. الحمد لله والشكر. السلام عليكم حبايب قلبي، شلونكم؟ شخباركم؟ طبعا اول شغله انا اسف لان نظام عليكم سالفه انه اني رجعت للعراق، لكن والله العظيم صارت رجعتي كلش يعني ما ادري مفاجئه، القرار اتخذته مفاجئ فرجعت. ما نشرت ستوريات، ليش؟ لانه مسوي كنا surprise الاهل انه ما يدرون. تمام، فهسه اني بالعراق وهسه اني بالرمادي. باكر ان شاء الله طالع لبغداد. فحبايب قلبي، حبيت اطمنكم، هواي ناس دا تسأل ليش ما تنزل ستوريات، فحبيت اطمنكم حبايب القلب. I love you. الله يا ولد، صار له ساعة من شاركت ال story مالته يعد بالمتابعات اللي جته. هذا اخوي الكبير، اعرفكم عليه، ابو شهاب. باوع على العالم، ايش بيك؟ هذا المشرف اللي بالبث مالتي اللي مخبلكم يحذف تعليقاتكم، هو هذا. والله يا ولد، ضيفوه رحمة لوالديكم وخلصوني. ترى يقول لي تعال للعراق، مو على مودي مشتاق لي، على مود انشر حسابه. والله يلا، اريدكم توصلونه 10 K، اذا ما وصلتوا 10 K ترى يطردني من البيت، الله وكيلكم. ويضحك، ما يدري بنفسه صدق يسويها. والله باوع عليه، شوف، والله شوف شلون يخبل. خوش وليد للجادات، اقصد يعني اللي يحب يضيفه. ضيفوه يا ولد. السلام عليكم يا ولد. طبعا هواي دخلوا علي قالوا لي هارون، صاير حريق بالمجمع. طبعا ما ادري ايش صار بيه، بس خابرت على الولد عاد، الحمد لله والشكر طلع الحريق بالطابق 14 وهم بالطابق 25، يعني ماكو شيء، ان شاء الله من باكر تنحل الامور. فحبيت اطمنكم وان شاء الله ماكو شيء، وادعوا لهم بالسلامه وتحياتي. حبيت اطمنكم طبعا. ليش مكبرين الموضوع؟ يعني هو حريق، هو حريق. اسمه ما بيها دخان. الناس خطية، هذول اختنقوا. الشقق الباقية كلهم طب لهم الدخان، ماكو شيء ان شاء الله، بس هم كبروا الموضوع. الناس قامت تنزل درج، المصعد عاطل، قاموا ينزلون بالدرج يختنقون بالدخان اللي صار بالشو اسمه، الدخان مال الحريق اللي على الدرج، يختنقوا بيه، هم ينزلون. هسه يغمى عليهم، ما ادري ايش بيهم، ما ادري يعني، او كل واحد يقعد بشقته يفتح الشبابيك يطلع الدخان، والما عنده شو اسمه يطب على بالكون، يعني ايش اكو بيها؟ بعد هذا يابا، والله احترقنا، والله احترقنا متنا. الناس قاعدة تباوع الشباك. يابا، والله انا مو بارد والوضعية يعني والله ما ادري، عادي يا سودا، احترقنا والله احترقنا متنا. الناس قاعدة تباوع الشباك. والله بعدين تحترق تحترق هاي الكعبة. وصلوا وصلوا، قاعد يكسرون مدري بالحايط. شلون؟ وعلى الشرطة من هناك تجي من هناك تجي. هذول جيراني، شوف عمي، شوف شوف، كلش عادي اصلا عادي. شو اسمه، اكو شلون نظام التهوية عندنا بالممرات، فصعدت الدخانة من التهوية، صعدت فوق، انتقلت بكل الطوابق وبكل الشقق، فالناس قامت تختنق، والمصاعد قامت ما تشتغل، وقفونا يعني يخافون توقع او شيء يحصلون بينا يموتون، لان قاموا يصعدون 20,000 واحد بالمصعد. ان شاء الله خير. يلا ان شاء الله، ان شاء الله ماكو شيء. هذول اختنقوا هم والجهال، ما يقدرون يجون. بعد دخانه صارت هنا. Asansör çalışmıyor. Gel burada. المصعد بعد ما ينطلع منه شباب، بعد لا مصعد ولا درجه. انا عرفت هالشيء، فلذلك ما نزلت، قلت خاف يصير شيء بالطريق. يعني 25 طابق شي نزلني. هسه بعد ما اقدر اطلع من الشقة بسبب الدخان، في كمية الاسعاف والسيارات. خطير والله ذول الجيران ابراهيم قهروني والله، وياهم جهال الاثنين. قلت لهم تعالوا بالبالكون مالتي، ما جو، قالوا لا ننتظر المصعد ما ادري شنو. ظلوا يطبون يطلعون بشقتهم، يابا تعالوا تعالوا، لحد ما قلت تعالوا ماكو، بس يبكون هو ومرته، ما ادري شو السالفة. أوه. لا يا ربي مستطيل، لا يا ربي، لا يا ربي، لا يا ربي. هسه واحد ياخذ الستوريات مالتي يكتب عليها بيكاتشو يحترق او هارون الشمر يحترق، شاهد حريق يوتيوبر. والله لا مليون مشاهده، مليون مشاهده. لا يا ربي مستطيل، احترقنا. السيارات بينهم يجنن يتقبل. هذا ايش يسوي؟ دمت بالخرطوم ما ادري شو يسوي هنا. هذا هنا والشقة تحترق بزيادة. طلع من هنا ناس كوما جوا، من هناك ما ادري شنو. رقمز بالله من فوق.